انا bon نعتبر روحي من العائله، عائلة Fil d'or. بديت معاه وان شاء الله ديما معاه. من les événements ياسر يعجبوني على خاطر يعطيو مساحة كبيرة لل créateur باش يبدع، باش يورينا شنو ينجم يعمل. حاجة باهيه، السنة اللي لقينا حتى même une académie اللي تشجع معناتها صغار باش يقراو ويدخلوا لل domaine هذايا. نزار تبارك الله عليه، الحقيقة كل عام يعمل édition خير من اللي قبلها، côté organisation، حتى même les marques ولا les créateurs qui ont défilé اليوم. التظاهرات هذوما انا نشوف اللي تفيدنا كتوانسه، على خاطر فما une concurrence، و la concurrence تخلق la créativité وتخلق الحاجة المزيانه، خاطر انا نحب نعمل حاجة انت ما عملتهاش، وهو يحب يعمل حاجة ما شافهاش، donc انت تعمل حاجة وانا نعمل حاجه، هكاك on va enrichir اكثر ال milieu هذايا، ويخلينا زاد نكونوا au moins نتبعوا شوية شنو قاعد يصير لبرا، خاطر انا ديما نحس اللي ال patrimoine نتاعنا il est très riche، نجموا كل مرة ناخذوا حويجه وما يوفيش.